سبسكرايب يا غليم. هاي حبايبي، لاباس كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو اليوم. كتعرفوا مع الكورونا خصني نوريكم روتين ديال روتين حجر صحي. كتمشي لي من بالي حجر صحي. المهم دابا غنوريكم من الاول النهار حتى الاخر. جوبونس ما غنصورش كلشي، مي غنوريكم شنو كندير النهار كامل. يلا نخليكم مع الفيديو. هكا كنوض الصباح، ونزيد كنقاد فراشي، نقاد فراشي ونرجع لكم. اوب قديتو. دابا كنحط النونوس ديالي. النونوس اللي كيكون عندي فوق مريوي عامر بالنونوسات. كنصفر الطريقه ماشي هذا كيكون هنا جوبونس ما عقلش. يمكن هذا كيكون هنا بلاش نجيب الخريف. هذا كيكون هنا ولا سيدي ما تشوفوش اللي ندير هنا. هكا كيكون. فاش كنجي الناس كنحيدهم كاملين. غنوريكم فوق مريويه كي داير بالنونوس عامر ومخربق. كنقادو كيتخربق، جو سي با كومون، مي غنوريكم. اول حاجه كنغسل الدوجين. لا خلاص كان شويه الخطر زعما قلت لختي بهاد القطره. انسويت كنغسل سناني. نجي نسمع الدونتيفريس. كيجمع الدونتيفريس كيكون غاز ولكن ماشي الدريس غادي المهم وزيد كنمشي الشارع. اصلا ولا دوشت ماشي دابا البارح بالليل ومازال شعري ما نشفش مزيان. بغيتي يسوفلا ولكن نسيت ما درتلو. خصني نورمالمون نديرلو الزيت وكنشفو بالفوطه وكنبقى نروليه باش يخرج بحال هكا. ما درتلوش الزيت مخرجش مزيان.
الو غادي تبان لي النتيجه. مبقيتش اصلا نبدل حوايجي بزاف. كندير الضفيره شي عوجه ومقدرش نصور الضفيره نفسها. كنعرف نصور شي واحد اما باش نصور راسي ça ce n'est pas ça. خصكم تبقاو في ديالكم، بقاو في ديالكم. اوكي كنصور الضفيره. يمكن اول مره كنخرج في لاشين ديالي ندير هاد الضفيره غريبه شويه. يمكن اصلا فاش كنت صغيره كان ماما جداتي كدير لي ضفيره بزاف، هي ماما، ومبقاش كتعجبني بزاف. طلعت لي في مخي هادشي علاش انا مبقاش كندير ضفيره. فرجعت لها عاوتاني ولات كتعجبني. وصيت كنجمع بيتي كامل، الا كان شي ميتجمع دابا جبيتو اصلا كامل. حتى كتحمق على إلزا، سقت ليها إلزا في الحيط. واش غنديرو؟ فاش كندير بلاتي فكرت كندير شنو كنتفرج في ان فيلم، كنعاون ماما شويه في الشقه، ونسيت كنتفرج في ان فيلم. دابا تقريبا تفرجت في كاع لي فيلم اللي كاينين في التلفازه سور يوتيوب، ماشي كاملين مي تفرجت في هادوك اللي تعطاو ليا. سمحوا لي نكمل الكاميرا. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير متابعين دمالك. مهم انا غادي نبارطاجي معكم هذا النهار لا روتين ديالي نهار الحجر الصحي يوم السبت. بقاو معايا. المهم افيك سكي سباس تعرفوا ما كنخرجوش نتغداو بكري. حليت الثلاجه لقيت ربيع ديال الدجاج. شنو غندير به؟ رفيسه. دونك رفيسه كتعجبنا كلنا وقلت سي بوركوا با سامدي ونديرو رفيسه. اول حاجه بديت بها هي باش نعجن الرغيفه. درت تقريبا شي جوج لايف اولا جوج لايف اونص ديال فينو ديال سبيسيال، وزدت عليهم زلافه ديال الفورس، وبيان سور مليحه، ودرت الماء دافي شي شويه. ودابا كنعرك. سمحوا لي على التصوير حيت كنصور بيد تنصور بيد وكان عجن بيد، ما عجزت ندير التريبي. هنا كنشد الربيع، كنشلض عليه بصيله، حكيت واحد تقريبا شي 4 ديال الثومات. ابخي داك الثومه اللي بقات ليا درتها صحيحه. نورمالمون كندير بزاف ديال الثومه، غير دابا حتى الثومه سالات ليا دونك درت هي داكشي اللي بقى ليا. ابخي درت سكينجبير، درت الخرقوم، لي بزار حيت هي شي شويه دونك هي درت معلقه من الحاجه. وغادي ندير حتى راس الحانوت عندي بقات ليا واحد شويه هي درتها. فوالا المهم غادي نشوفوا لي زيتاب انصامبل. قبلوا عليا. انا شديت زعفران شعره ودرتو مع مطايب باش يطلق. منين قليت الدجاج شي شويه، المهم زدت عليه الماء دافي شويه ونخليه يطيب. العدس ديجا كنت منقيه دونك غير دوزت عليه شي شويه. ابخي باش نديرو في الماء، نورمالمون خصني نديرو في الماء الصباح بكري. تعذرت درتو مع المهم غسلته مزيان. ابخي خليته في الميها واحد شويه بيد ما نصبو. هنا زدت واحد شويه ديال السمن حيت عندي السمن مجهده شويه دونك درت غير شي شويه، غير معلقه صغيره حيت الا درت السمن بزاف ما يبغيوش ليا الدراري. ابخي درت الكوري راه فيه ديجا الحلبه مطحونه. شويه زيت بلديه، وهنا الحلبه. بلا حلبه ما كاين والو، ولاني درتها في كموسه. مور هادشي باش نطيب العدس كنشد المريقه من الطنجره
ديال رفيسه وكنزيدها العدس باش يكون نفس لوغو، غير هو كنطيبو بوحدو ما كنطيبوش مع الرفيسه، باش ملي كنجي نحط كنحطو بوحدو ما كيكونش مخلط. ملي كطيب شي شويه كنزيد ليها البصله باش نفا. صافي ملي كيقرب يطيب كنزيد داك الزعفران شعره في الاخر. شو الاسبيراتور فين محطوطه، شوف واش شقه اونفاس مع التلفازه، عمرك واش شي طوا هكا. وهنايا تنطيب الرغيف، انا كنطيبها على شكل تريد، يعني كندير وحده فوق وحده، يعني حتى تندير داك 5 وعاوتاني كنبدلهم، عاوتاني كندير وحدين اخرين. صافي ملي كيساليو كنقطعوهم. وين الحوايج بكري شو مالك، هي اللي كتقطع الرغيفه عامره، صافي واقفه عليك خصني باش نحط. كيما قبيله هي لاسبيراتور مازال محطوطه هنايا. مالك في الافلام الهنديه يا قاهر مالك الهنود اتاي مهم، بلا اتاي ما غيدوش ليا، ما دوش ليا رفيسه، وسورتو بهذا البراد. هذا البراد عندي قديم وعزيز، يعني من التراث المغربي. دونك كنشلل انا اتاي 2 ولا 3 المرات، يعني باش نتاكد بانه تحيدت من الاتاي داك الغبره ديالو وداك المبيدات وداك الشيء اللي كيكونوا مطرطين به اتاي. المهم كنديروا اللي علينا والله اعلم. كندير التشليله الثانيه. بيان سور كلشي كيعرف يطيب اتاي، يلا تنبارطاجي معكم الطريقه ديالي وصافي. اتاي من التصويره ريحته عطات. صافي بيان سور كديروا ميها سخونه، و انا نورمالمون السكر كنديرو حتى الاخر باش ما يتحرقش، مي دابا ما عرفتش علاش درتو في الاول. كنديروا النعناع. المهم النعناع اللي موجود عندي انا هذا النهار هو النعناع العبدي، النعناع العادي الحرش والفليو والتشيبه. كيعجبني انا يكون بالسالميه ومرددوش، تيكون زوين، تيكون اتاي معطر زوين بزاف. المهم دابا كندير المونتاج لهذا الفيديو وصايمه. جاني الجوع. ما كرهتش نعاود ناكل هاد الرفيسه. مالا قطعت لينا الرغيفه، هي مقطعه. دابا غنبداو نحطو اتاي كيتشحر، غنبداو نحطو وبالصحه والراحه. فوالا قديت في، ما بغيتش ندير القصريه، درت لهم الطبسيل. المهم قديت في الطبسيل. الدجاج ديالي درتو في الفران يتحمر شويه.
التليفون. دابا كتلعب شي لعبه جو كخوا فري فاير. هي الروتين ديال النهار. من مور رفيسه مالا كدير بانكيك بوغ لا بروميير فوا. نشوفهم كيغيسطخو باش نفطروا الصباح. لا هي زيدي مازال خصها طيب، مازال خصها طيب جهه اخرى. خليها مالك. فوالا ايوا خليكم معنا تنشوفوا لي بانكيك كيفاش غادي سميتو. وليني بانكيك ما نخدوش ناكلوهم دابا حيت الصباح ان شاء الله نفطر بهم. خليكم مع مالك.